السلام عليكم، تكونوا بخير مرتاحين. احنا الحمد لله. اليوم رايحين نطيب لكم سفوف مليح. السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير. كما قالت لكم ماريا، اليوم راح نطيبوا مسفوف تقليدي جزائري 100%. راح نعطيكم طريقة تحضيره، طريقة ناجحة 100%. واش راح نحتاجو؟ نحتاجو رطل، انا راح ندير رطل الكسكسي. نحتاج كيلة سكر. سكر. سكر يبقى اختياري. Bon، انا مش راح ندير ياسر parce que راح ندير الزبيب الزبيب والدقلة. والدقلة. Donc الدقلة déjà حلوة، زبيب حلو، donc مانيش راح ندير ياسر سكر. وراح نحتاج الزبدة، pardon، margarine. Margarine انا ديما نستخدم في اي حاجة، نستخدم مارغرين، ديما بنينه وريحتها ملاحة وتمد واحد البنه للماكله، لاي حاجه، les gâteaux، ما مش déjà حطيت بغياش هنا اي حاجة الواحد. تصلح بها، تجي تهبل وتمد واحد الريحة ما شاء الله. راح نبداو بسم الله. قلنا نديرو رطل كسكس. كسكس، زبيب فورته، غسلته، نقعته في نص الماء سخون، حطيته ترنخ مليح في نص الماء سخون لمدة ساعة، ومن بعد فورته خلاه. شوفوا كيف ها فاير خلاه. عندنا والدقلة دقلة. قصيتها كيما قاعدين نشوفوا شوية هكا صغيرة. وسكر، سكر عندي كيلو، ماهيش معمرة ياسر. Voilà، راح نبداو بسم الله. نبداو بسم الله، نحط الكسكسي، راح نحط له شوية زيت. Voilà، هكا نحط الزيت، نحلو مليح، نحلو بزوز يدين، نحل مليح. انا normalement نبقاو هكا نديرو فيه حتى تحسوا الكعبات كل قاسهم الزيت. Voilà، هي normalement بزوج يدين، mais انا كنت قاعدة نصور راح ندير بيد وحده وماريا تعاون فيا. حسنا يا ماما، حسنا، c'est bon، c'est bon، yes. هكا، voilà. Voilà، بعد ما درته بالزيت، بعد ما دلكته بالزيت مليح، راح نحط الماء. الماء لازم سخون. لا، انا لازم نستعمل الماء سخون ياسر. راح ندير كيله اللي كيلت بها الكسكسي، راح نحطها على الكسكسي. كسكس. Voilà، هاي سخون سخون يغلي. Bon، جيبي لي ماريا spatule هيك ماما زرقاء، هاي هذيك. Voilà، راح نحطو، مش راح نقدر نمسو بيدي، donc هذه راح تعتبر تفويره الاولى، parce que انا هكا راح نفورو غير تفويره واحدة. هذه هكا نبقى نحرك juste حتى يدفى، نحس الماء بدا يدفى، نقدر نديرو بيدي ونديرو بيدي، هي احسن نديروه بيدينا خير. هكا، voilà، نزيد الماء اللي بقى. Voilà، نبقى ندير فيه حتى يتشرب هذاك الماء كامل. Voilà، هاني بعد ما حليته بالماء سخون يغلي. هذه بالنسبة لي انا التفويره الاولى، donc راح تبقى لي غير تفويره واحدة. شوفوا كيفاه la couleur تاعو، كيفاه الماء، ما شاء الله، ريحته تهبل. Donc دركا راح نحطو يفور، نحطو يفور. كيفور خلا، كي juste كي نمس هكا من الفوق نلقاه سخون يغلي، نحيه ونكمل نخدم المسفوف تاعنا. OK. OK. Voilà، ها فار كسكسي. Voilà، ها تمسوه سخون يغلي، ما حبيتش نغطيه باه ما يعجنليش. Donc بسم الله، نهزو هكا ونحطو في القصعة تاعنا. شوفوها. Voilà، هاتي ماما، عطيني مريم، عطيني ماء بارد. اول حاجة قبل ما نحطو الماء نحطو الملح. Voilà، نحطو شوية ملح باش ما يجيناش ماست. عطيني الماء، ماء بارد. لا، من هنا هذا. هكا، ونبدا نحل فيه بالعقل بالعقل. Voilà، هاتي ماميتي، صحيتي ماما، بسم الله. هاي نحرك انا وانتي شوية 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 شوية. Voilà، هاتي هاتي. لا، دركا لازم نحلو بيدي. نحلو ونبقى نشرب فيه، نبقى نشرب فيه حتى يتشرب. او سخون. Voilà. بعد ما حليت الكسكسي وحطيت له الملح، c'est bon. دركا حكمت ذوبت الزبدة تاعي. واش راح ندير؟ قبل ما نحط الزبدة نزيد عليها نص quantité تاع السكر. Voilà، هاي نص la quantité تاع السكر نزيدها، نحركها مليح هكا. حتى يدوب السكر. نعم، مش حتى يدوب، juste يتحل برك هاك شوية شويه، ونحكم نصبها على الكسكس تاعنا. Voilà. نحرك السكر. عاد تمسي دودو سخونه. Voilà، نحكي هكا نخلطو شوية حتى تدفى بركة الزبده، من بعد نحلها بيدي parce que الزبدة سخونة ياسر. هكا، بسم الله. لا لا، ما تحطيش يدك انت في الزبدة درك، c'est bon. كي كان شايح كنتي تمسي، بصح درك لا. هكا نبقى نحرك فيه حتى نحس الكعبات كل تاع الكسكسي تشربوا بالزبده تاعي. والله ريحتها تهبل الزبده. انا ننصحكم مارغرين، انا نقولها زبده، هي margarine، margarine ديما. هكا نبقى نحرك حتى تشرب كل كعبه، تشرب المارغرين هذيك تاعي والسكر، ونحكم نزيد لها الزبيب. اي هذه اكثر حاجة تحبها ماريا، هذه اكثر مرحلة تحبها كي نزيدو الزبيب والدقله. انا نحب الزبيب والدقله، كل يوم نتش نتشا. هيا نكملو نخلطوهم هكا مليح ونتلاقاو في طبق التقديم. Bye. Voilà، هنا كملنا المسفوف تاعنا. شوفوا، الله يبارك، الله يبارك، والله يبارك. شوفوا هنا سخفتني وحابة ناكلها كاملة. هيا OK، هنا كملنا ديكوريناه بشوية دقله كما قلنا traditionnel. وتشربوا معاه اللبن aussi. Voilà، كما قلنا traditionnel، تقليدي 100%، جزائري 100%. ما حبيتش نديكوريه لا جوز لا والو، حبيت نديكوريه غير بالدقله وشوية شامية من الفوق. Bien sûr الشامية تهزها ماريا تاكلها. Voilà، ونخليكم ان شاء الله تجربوه وتاكلوه بصحة ولهنا. L'astuce هديه، الطريقة اللي طيبت بها هديه ناجحة 100%، اي واحد ما كانش ينجح لها راح يولي ينجح لها. نتمنى تجربوها ونبقى غير نقول لكم صحة بعد فطوركم. Bye bye. لا مش اقلب. Bye bye.